مشاهدينا، it's time to dance. اليوم انا وسيف توزة رح نعلمكم salsa steps، رح يكونوا intermediate level. رح كم step هن تقريبا سيف؟ شي 3 أو 4، شي 3 أو 4 حسب قديش بنلحق على الوقت. so اول شيء رح نفرجيكم اياها كالعادة ونرجع نعلمكم اياها step by step. Ready؟ Let's dance. Okay, let's start from the top. حنبلش من الاول. اخذت cross body لهديك الميلة. اول شيء حرجع افسر اكيد ال basic step هي 1 2 3 5 6 7. so شمال لقدام 1 2 3، يمين لورا 5 6 7. نحن العكس، يمين ورا اكيد، شمال لقدام. شمال لقدام. رح ناخذها cross body lead اول شيء لهديك الميلة، بس بدي اخذ cross body lead، بدي افتح طريق للبنت لتقطع من هالميله لهديك الميلة، يعني ما فيني هيك اخذ لها cross body lead فوت فيه. Okay، so من هون 1 2 3 فتحنا طريق، بعطيها شوية push بظهرها لتروح 5 6 7، صارت هون. So one more cross body lead, we go 1 2 3 5 6 7. رح بلش بأول step، we go 1 2 3 كوكا 5 6 7. إذا بدي هديها من ورا تعطيها push نكفي ال step. So one more الشاب same cross body lead، كمان بدي اعطيها طريق للبنت لتروح، بس بدي اعطيها turn بالشمال اللي هي cross body الكوكا كولا. So we go 1 2 3 5 6 7. بدي اهديها من ورا، من كتفها من ورا shoulder. We go 1 2 3 بيعطيها طريق 5 6 7. One more. يا سلام طويلة. هلا بنرجع بنصغرهم step by step. So أول شيء رحنا 1 2 3 كوكولا 5 6 7 shoulder. أنا بدي أروح outside، هي بدها تروح direct inside. So I go، هي عندها ال base تبعها، هي عندها 1 2 3 5 6 7. فسري أنت. Ladies عنا 1 2 3 5 6 7. عنا step برمي هلا. We turn left turn. عنا 1 2 3 بمشي بشمالي، شمال يمين شمال، هاي برمتي. Okay كفي سيف. نرجع عنا. انا ببلش بيميني، بعمل يميني لورا يمين لورا، برجع بقطع I pass وبقعد على يميني. انا رح اروح من هالميله لهالميله اعطيها الطريق تهي بدي امشي this side قدامي. So كمان من الاول. One more cross body lead. 1 2 3 5 6 7. We go 1 2 3 5 6 7. هلا يمين لورا يمين. 1 2 3. Oh sorry عم بعمل ال step. One more cross. عنا برمي. 1 turn 5 6 7. عندي يمين stop with my right and شمال، بمشي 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 ببرم to my partner. Okay؟ رح كفي؟ لا بعيد بس اخر partie من المشي وبنرجع بنخفيها please. So كنت هون، خلينا نعملها برمتها. عندي يمين stop with my right، بمشي شمال يمين، برجع ببرم to my partner لنكفي ال step. نكفي step؟ على طول دايما بدنا نبلش شمال يمين شمال يمين شمال يمين، دايما نيجي نبلش فيها نكفي بالثانية. Okay؟ رح نرجع نعمل، فينا نعمل basic، فينا نعمل basic دغري 5 6 7 و change hand، نعطي open break 1 2 3 نبرم سوا، بس بدي اعطيها ال turn هي قبل 5 6 7، يعني بتبرم هي قبل بس اخر شيء نبرم سوا. So عندنا 1 2 3 5 6 7 open break 1 2 3 اعطيتها ال turn 5 6 7. رح اخذ شمال up يمين down. بس خليني افسر كيف برمنا. okay. للل ladies. okay ladies، عندنا open break 1 باليمين، 2 3، I stepped on my right، برجع بشمالي، عطاني lead، فتح يميني، so بحط شمالي، ببرم يمين، and again I turn back to my partner always. okay، so من هون شمالي up، يميني down، والبنت كمان شمالها up، يمينها down. رح اعطيه open break 1 2 3 5 6 7. دائما البنت هون عندها 1 9 تمشي عليه، الشاب بده يطلع لبرا، so بدي اعطيها open break، رح تروح باليمين لورا، انا بالشمال لورا ال open break. so 1 2 3، now انا يمين لورا، هي شمال لورا. 5 6 7، 1 more، 1 2 3. هون ال 5 6 7، ال 5 هون، 6 الشمال بدي احطها ورا راسي، وبدي هي slide 7. 1 more. من هونيك. ladies، عنا يمين يمين لورا، I step parallel to my legs، بحط ثقلي على يميني، برجع the same step بس different leg، left لورا، شمال ورا. يعني إذا بدنا نعيدها كذا مرة it's this، يمين ورا side، شمال ورا side. okay؟ so من بعدها من بعدها okay، so 1 2 3، ال five اليمين رح ردها اليمين، بس رح تكون قريبة هون. I step back. الشمال مش رح اعمل اجرين، بس ايدين، الشمال رح تروح ورا الراس، ورح برجع باخذها من هون. so عم بعمل هيك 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 هيك. It's easy. okay؟ easy علي. So 1 2 3، it's 5 6 7. اخذت الايدين، صرت لقط انا اليمين مع هي ايدها اليمين والشمال مع ايدها الشمال. I go 1 2 3، حاعطيها push flick 5 6 7. Oh, again. One more. من هون. دغري حاملها 1 2 3 5 6 7. قبل ما تكفي زر. ladies، نحن هون ما عندنا ستابات لانه في flicks بالايدين، فنحن we just stay in our place، يا بنعمل basic step خفيفة مع شوية waves، او بنضل بالارض عم نعمل hip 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 لنعمل hand flicks مع ال partner. okay؟ من هون I turn 1 هون عملت basic. 3، رح اعطي flick بايدي اليمين، انا اليمين بدي اعطيها flick. okay؟ so يمين flick، flick ما بيكون بالكوع، فوق الكوع بشوي، لان ما بدي روح لايدي على البنت. okay؟ وانجا بعطيها flick، مش انه بوف، مش بقى مش من كل قلبه. ايه. so انجا هي بتعرف على leading البنت. 1 2 3، واليمين also 5 6 7. okay؟ 1 more. عيدها. So 1 2 3 5 6 7، 1 2 3 5 6 7، Basic. 1 2 3 5 6 7. okay؟ نعمل على music كده من هون، من الاول هون. yes. okay. نعلي شوي ال music please. من الاول. على القد ها؟ ايه. لهون خلصناها، رح نكفي من هون. رح نكفي من هون. كان خلصنا هون، حاطط flick 1 2 3 5 6 7، صارت يميني up، شمالي down، يمين مع يمين تبعها، شمال مع شمال تبعها. رح نروح we go 1، رح نروح cross body lead، كمان cross body lead على طول. بدي اطلع لبرا انا افتح. okay؟ so 1 2 3 5 6 7، بدي اعطيها maximum لها لتبرم. okay. 1 more، خليني افسرها 1 more. 1 2 3 5، فيني اعمل اعطيها stop هون، بس انا مش حاعطيها stop، رح اخليها تكفي لان بدي اعطيها الايد 6، بدي اخذها من هون 7. okay؟ ladies، الايدين الايدين والاجرين. so عندنا 1 2 اليمين 3، عندي شمال، برمت يمين شمال، حسيت بده يلف ايده حوالي، so بعد بعطي برمي صغيرة لحالي لاوصل my back to my partner، وحسيت انه زت ايدي هون، so I put it here already, our hands met هون ورا ظهرنا. okay؟ And now شو رح تعمل سيف؟ حاعطيك 1، فلت شمال شباب، 1 2 3، نعطيها turn، 5 6 7، 1. Yes. شوي لأنه okay step. So basic، رجع basic. 5. حاعطيها cross body lead، 5 6 7. I push the hand، 1. Sorry ladies، انا عم بيعطيني push لل hand leading، بعمل step لقدام، يمين لقدام، لانه بدي اخذ power من الارض لارجع ابرم. 2 3 شمالي. 5 6 and we 7. Stop. One more time. Again. 1 5 6 stop. 1 2 3 5 6 7. Okay، متى ما فلتني هونيك هالايد، I don't struggle لعلي ايدي، رح تبين بشعة، هي لحالها it slides، انا وعم ببرم تنفك لحالها، so don't try to do something like this. فك ايدي يلا وبدي ابرم، okay؟ It slides لحالها. اهم شيء ما تشدوا بنات. Okay. يلا. So بنكفي بنعملها وبنكفي من هون. 5 6 7، 1 3 نفك 5 الإيد. 6 7. رح كفي من هون. عندي. اعطيها 1 2 3، 1 more. باجري انا شمال لورا، 1 2 3. Okay، 1 more، 1 2 3 5 6 7. 7. بنعيدها. رح اعيد من هون. So 1 2 cross body lead. بنات، شمال يمين شمال، hand around my waist، I hug myself، بحط يميني لقدام، لقط ايدي من ورا، so رح يترك ايدي من هون and كفي. 2 3 5 6 7. هون ما فسرنا لهم. ما فسرنا. So، عندي اليمين شاب مع يمين البنت. عندي انا يمين، I step، bend my knee، بعمل step tap. Okay، باليمين، يمين شمال، bend your يمين، bend your يمين، bend your right، وهيدا straight left. Okay، 1 2 3. 3 بدي احطها قدام البنت. So من هون عم بعطيها 1 2 3. ال 5 6 7 مش حفلت ولا ايد، هي عم تبرم تفلت الايد لحالها 5، تفلت الايد لحالها 6 7. And we meet هون. 1 more، بدي ارجع من هيدي. ايه ايه yes. So 1 3 5 6 7. اخذ الثاني ميلي، 1 2 3 5 6 7. Go. And 1 2 3 5 6 7. Okay، بس على music كده لهون من الاول. من الاول القصة. Yes. Yes، music. رح نفرجيكم اياها على music كلها again، نرجع من الاول نفسرها، نذكركم اياها ونجرب نرقصها عن جديد. دايما نعلي ال music please. شوي. Alright. Okay، so اخر step وبنرجع نعيدها كلها من الاول slowly. مزبوط. اخر step بس للل ladies. So واخيرا شيء 1 بس. 2 3 5 6 7، 1 2 3 5 6 7. حطي 1 2 3 5 6 7. من بعد هي عنا cross body lead، عنا 1 2 3، بس هون عم بيعطيني he's stopping me لاعمل انا styling على الارض. عم بعمل 1 2 3، عم بحط اجري شمال يمين وبرجع بعمل circle with my left وبطلع عن جديد. بس هون الشغل تلات ارباعه على الشاب. Yes, so he has to يكون كثير ماسكنا بقوة. So now عندي 1 2 3 شمال يمين، بعمل circle وبطلع. مشاهدينا، خل هن كانوا step ات، ان شاء الله كانوا عزوكم. رح ناخذ break وبنرجع لل MTV Alive ورح نجرب نرقصها مع music. Don't go away. See you.